للأسف إحنا كرجالة بتعدي مننا حاجات كتير في العلاقات الزوجية. ومن أهمها اللي إحنا ما بنقعدوش مع زوجاتنا ناخدوا ندوا معاهم ونتكلموا معاهم. الموضوع ده بيفرق كتير قوي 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 في الموضوع في العلاقات الزوجية. الحياة والدنيا والمصاريف والضغوط بتخلينا نواصل الليل بالنهار، وبنفكروا إن الشقة والعربية والنوادي والحاجات دي كلها هو ده اللي مطلوب مننا. للأسف لأ، يعني مش هقول لك لأ، لأ هو مطلوب ده مننا طبعا، ماشي، بس مش كل حاجة. اللي أهم من ده اللي أنا تمام اللي أنت تقعد مع مراتك وتاخد تدي معاها وتتكلم معاها في ظل الظروف اللي احنا فيها بتعدي مننا. الموضوع ده بنسبة كبيرة، يعني نسبة كبيرة كبيرة، وبيحصل شرخ في العلاقة. يعني انت بتبقى بتقول انا بعمل كل اللي عليا، يعني انا اصلا بعمل كل ده عشانكم. تمام، انا لو ما عملتش كده مش هتعيشوا الحياة الكريمة اللي انتوا عايشينها. تمام. لا، هو الست ممكن تعيش بنص الحياة دي، بس تلاقي راجل معاها بياخد ويدي معاها، بيتكلم معاها، بيسمعها. سماع المرأة مهم جدا، مهم جدا. يعني معظمنا وقع فيه. معظمنا كان بيفكر ان هي لما بتتكلم بتبقى عايزة رأي. لا، ما بتبقاش عايزة رأي في غالب المواضيع، مش هقول لك في كل المواضيع. في غالب المواضيع الست بتبقى محتاجة ان انت تسمعها وانت ساكت ما بتتكلمش. بتبين بس التعاطف والاهتمام باللي هي بتقوله. مجرد هي ما اتكلمت وانت بينت التعاطف والاهتمام وسمعت من غير ما تبدي حلول، هي كده ارتاحت. حتى لو الموضوع لسه قائم، حتى لو الموضوع ما انتهاش. تمام. مجرد هي بس انت سمعتها والموضوع يتحل. طبعا انت مش متخيل ان الموضوع بيتحل بالطريقه دي، عشان احنا كرجاله الموضوع ما بيتحلش عندنا الا لما بيتوجد له حل. الموضوع يعني ما توجدلوش حل بالنسبه لنا احنا كرجاله. طبعا الشغل مهم ومهم جدا، يعني محدش ينكر الكلام ده، ومن غير الشغل مش هنعرفوا نعيشه. بس الأهم من الشغل حرفيا بجد والله اللي انت تقعد مع زوجتك وتاخد وتدي معاها، تتكلم معاها، تهتم بيها وهي تهتم بيك. الموضوع متبادل طبعا، يعني مش من طرف واحد. لأن ده بيدي طاقة للحياة بالنسبة للزوجة كبيرة جدا، وبالنسبة لنا احنا كرجالة. تمام. الاهتمام وطبعا عندنا أهم حاجة التقدير والاحترام، ده فوق الكل يعني. آه، الحياة تمشي، والله الحياة هتمشي. إيه، اما شغل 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 شغل، ويبقى كل هم الشغل اللي انا اجيب بيت وعربيه واطلعهم مصايف والكلام ده كل ده مهم، مش غلط. بس من غير اللي انا اقعد مع زوجتي واقعد مع اولادي البيت هيتهد. والله البيت هيتهد، يعني الا من رحم ربي يعني طبعا. فخدوا بالكم من بعض، وربنا يحفظ بيوت كل المسلمين. آه، برجاء اشتركوا في القناة يعني وفعلوا الجرس، يعني الحاجات اللي بيقولوها دي في آخر كل فيديو يعني. السلام عليكم.